الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. رئيس الحفل المبجل وأساتذة الأجلة وحضرات الحكم وزملائي في الدرس، سادتي، من حكمة الله سبحانه وتعالى نعيش نحن المسلمين مع الآلام والهموم ألما بعد ألم وهما بعد هم، وهذه الآلام والهموم كلها في البلاد الإسلامية. ومن كبر الهموم والمآسي في نهاية القرن العشرين هدم المسجد البابري، المسجد الذي بناه المير باقي أحمد أحد بطانة السلطان المسلم العظيم ظهير الدين محمد بابر سنة 57 و900 والف للميلاد. ذلك البطل الذي ترك آثاره الخالدة على تاريخ الهند، المسجد الذي صلى فيه المسلمون قرونا عديدة وأقاموا فيه الجمع والجماعات سنين طوالا. هدم الهندوس المتطرفون هذا المسجد 6 ديسمبر سنة 92 و900 والف للميلاد. هدموه والمسلمون أحياء باقون لم يرحلوا من البلاد وليس بينه وبين مواطنهم حرب ولا شجار، ولكن المتطرفين صمموا وتآمروا، هدموه أخيرا، ثم صبوا الشتائم واللعنات وأضرموا نار الأدوات وسفكوا الدماء وقتلوا الأبرياء. يا أبناء المسلمين، أماتت هذه الأمة أم حية؟ أنامت هذه الأمة أم يقظة؟ أسكنت هذه الأمة أم متحركة؟ أتسمع هذه الأمة أم بها صمم؟ أتنظر أيام بها عمى؟ 1,000 مليون نسمة أو يزيدون، فما بال هؤلاء لم يستطيعوا أن يحافظوا على مسجدهم التاريخي؟ لو كان هذا المسجد هيكلا هندوسية أو معبدا بوذية أو كنيسة نصرانية أو بيئة يهودية لقامت له الدنيا، ولكن الهندوس هم الذين قاموا مرة ثانية ضد احتجاجات المسلمين الضعيف وضد نياحهم وبكائهم وأذاقهم شر العذاب. وما يوم ججرات وما هاشرا بسر. عرفنا أن المساجد هدمت أو نزلت عليها الكنابل فخربت، أو ترك الناس أوطانهم وديارهم وتركوا مساجد فحول الأعداء إلى متحف أو مبرك، كما صنع بمساجد المسلمين في الأندلس بعد أن أجبروا أهلها على التنصر بالقتل. ولكن وقعت مثل هذه المآسي حين قامت الحرب وانشقت الفجوة بين المسلمين، ورحم الله أبا البكاء، وقد جاء برثاء بليغ أبقى العيون. تبكي الحنيفية الغراء من أسف، تبكي الحنيفية الغراء من أسف، كما بقى لفراق الإلف حيمان. حتى المحارب تبكي وهي جامدة، حتى المحابر تبكي وهي جامدة، حتى المنابر ترثي وهي إيدان. حيث المساجد قد صارت كنائس حيث المساجد قد صارت كنائس ما فيهن إلا نواكس وسلبان. لمثل هذا يذوب القلب من كمد وإن كان في القلب إسلام وإيمان. هذا حال المساجد في الأندلس، فما بال المسلمين في الهند وهم المواطنون الأوفياء وهم المكافحون الأوائل ضد احتلال الإنجليز البلاد وإنادهم. اذكروا يوم كان المسلمون يحكمون بلاد الهند ماذا صنعوا مع أهاليها؟ أما عاشوا في غاية من التسامح مع الهندوس والسيخ والمجوس والبوذيين؟ أما كانوا أكرم الناس وأعدل الناس معهم؟ أما كافحوا الإنجليز ببصالة نادرة؟ أما واجهوا الاستعمار؟ لم يخفى على العارف البصير تاريخهم وهو مشهود وغر محجل، حتى الإنجليز عرفوا هذا وقالوا يوم قتل السلطان تبو شهيدا اليوم طابت لنا الهند، اليوم طابت لنا الهند، ولكن التعسب اليوم هو للمسلمين. أيها الإخوة، فليعرفوا سر ضعفهم وهوانهم وليرجعوا إلى دينهم ومنهج حياتهم.
ويتمسكوا بالخيرية التي حلاهم الله بها، وينهجوا على الدرب الذي فيه سعادة الدارين. يجب عليهم أن يوالي بعضهم بعضا، وأن يشد بعضهم أزر بعض. لا بد لهم أن يقفوا كتلة واحدة ويكونوا صفا واحدا كبنيان المرصوص. لا بد لهم أن يعتصموا بحبل بالإسلام، فإن الإسلام هو عزهم في الدنيا وسعادتهم في الآخرة. لا بد لهم أن يغاروا على حرمات الإسلام وعلى مقدسات الإسلام وعلى شعائر الإسلام وعلى مقدسات الإسلام وعلى شعائر الإسلام وعلى إعراض المسلمين والمسلمات كي ينالوا نصرة الله. اللهم احفظ مقدساتنا، اللهم احفظ مقدساتنا وألف قلوبنا وانصر على من آذانا. وأكتفي بهذه الكلمات.